دكتور محمد أبو اليزيد استشاري زراعة الأسنان وجراحة الفكين. يمكن معروف في عادة عندنا، يعني كل البشر يعني بيتاوب، فلما بيتاوب بيتفتح بقه فتحة يعني واسعة قوي. أحيانا بيحصل شد في العضلات بتاعة الفكين، بيحصل شد وفي توتر وبتعمل آلام. دي سببها إيه؟ هي دي اسبابها يعني بتبقى مرتبطه بالعضلات. عضلات الفكين نفسهم؟ العضلات المسؤوله عن حركه الفك، في مجموعه من العضلات لما يحصل فيها نوع من الاسبازم او التقلص. التقلص زي اي عضله في الجسم، ممكن احيانا حضرتك مثلا يجي لك كرامب او تقلص في عضله السمانه ولا حاجه تخليك مش قادر انك تحركها. زي اي عضله ممكن يجي فيها نفس التقلص، فطبعا يبقى مسبب الم شديد جدا. كمان بعض الناس عندهم الفك بيكون فيه حركه زياده، ممكن يتاوب بقه يتفتح ما يقدرش يقفله تاني. يعني يسيب نفسه كده، يبقى سايب مثلا ايه مفتوح على طول. بالظبط كده. ما يقدرش يقفل الفم بيحصل تاني. شد. لا، هو في الحاله دي مش بيحصل شد، بيحصل حركه مفصل الفك اللي خارج الاطار بتاعه. خرج عن الاطار. مفصل الفك بيدور في مدى محدد زي ومعين، زي بالظبط زي فصلت الباب كده. بالظبط خرجت من مكانها. بس دي مفصله الفم. بس دي مفصله عظميه. مفصله الفك، صحيح. ايوه. بعض الناس مثلا بتيجي تتاوب، يعني كنوع من يعني ايه نقول اتيكيت، يعني بيحاول يعني ايه يقفل بقه قوي وما بيديش نفسه راحه ان يفتح بقه ويتاوب، ويحاول يضغط على نفسه بحيث ان يبقى يتاوب يعني ايه بشياكه. يعني علشان ما يقولش بقى ايه يعني قدام الناس كده يبقى شكله وحش. هل ان انا اضغط على نفسي اثناء ان انا بتاوب، هل ده يؤثر على عضلات الفكين؟ هو طبعا ولا المفروض الانسان يسيب نفسه براحته يعني؟ هو الاعتدال جيد. زي ما بنقول الفتحه الجامده زياده عن اللازم بتحط ضغوط على العضلات وعلى مفصل الفك. لو عايزين نتوب بطريقه اتيكيت شويه بشياكه كده، ممكن ننصح المشاهدين بحركه بسيطه جدا ممكن نعملها. لو احنا بنتوب حاولنا نرجع لساننا في اقصى سقف الحلق، نرفع اللسان لفوق في اخر سقف الحلق ورا. هنقدر نتوب بشياكه من غير بقنا ما يتفتح جامد، وفي نفس الوقت هنكون مرتاحين بدون الضغط الزايد على يعني الواحد مثلا لما يحب يتاوب يرفع بقى لسانه في اخر الحلق خالص عشان ما يفتحش بقه جامد قدام الناس كده، يبقى شكله مش هيقدر يتاوب بطريقه مريحه. ايوه، ويتعود عليها وتبقى بالشياكه لو هو يعني يعني عشان في ناس بتنسى نفسها قوي ويروح مثلا فاتح بقه جامد قوي، فبيبقى الشكل مش حلو يعني. يقدر يتبع الطريقه بتاعتنا وان شاء الله يتوب مرتاح ومش هيبقى فيه يتوب مرتاح ومفيش اي خلع في المفصلات ولا في اي حاجه. مفيش خلع في المفصلات. دي حاجه. لو خلع في المفصلات هيضطر يجي لنا بقى. دي مشكله بقى.